ولا تقوليلي نعناع ولا ملوخية، هو ده الطعم الأصلي للبصارة بالتقلية. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في أفضل صحة وأحسن حال. تعالوا بينا النهاردة نعمل أحلى غدوة اقتصادية من غير لحوم ولا فراخ، وحلوة قوي ولذيذة وبتأكل. لو ما كنتيش بتحبي البصارة بعد الفيديو ده بإذن الله جربيها بطريقتي وهتحبيها وتدعيلي. يلا بينا نبدأ ونسمي الله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. اعتذر في بداية الفيديو عن صوتي لأني أخدة دور برد. معايا هنا نص كيلو فول مدشوش، انا نقعته من قبلها بساعتين كده قبل ما ابدا اعمل في البصاره في ميه، ولازم اقل حاجه تنقعها ساعتين على الاقل. هنبدا ننزل الفول المدشوش اللي معايا في حله نضيفها وتكون غويطه شويه، لان البصاره لما بتغلي بتطرطش شويه وبتعمل ميه وممكن تبهدلك البوتاجاز. هنزل هنا بالميه بتاعتي على الفول المدشوش على طول، ولازم الميه ما تكونش كتير. كملي معايا الفيديو باذن الله تعرفي ازاي تطلعي البصاره بالقوام الكريمي كده اللي يكون شبه الزبده معاكي باذن الله. معايا هنا بصلتين كده كبار وقطعتهم ونزلت بيهم على طول على الفول بتاعي والميه. ومعايا هنا حوالي معلقه توم، لو انتي ما عندكيش توم متفرز حوالي 5-6 فصوص توم كبار. انا هنا غطيت على الفول وسبته لحد ما استوى، يعتبر يعني 90% من السوا. انا هنا بوريكي ازاي ما استوتش بشكل كامل عشان نبدأ نكمل باقي الخطوات. طبعا بتكون النار متوسطة في الأول وبعدين بتهدي عليها النار شوية عشان ما تنشفش منك. أنا هنا بوريكي بصي الفولة ازاي مش بتتهرس بسرعة، يعني بنسبة 90% بس استوت. يلا بينا نكمل مع بعض ازاي نطلعها باللون الأخضر الحلو ده، وازاي ما تغمقش منك بعد التسوية. معايا هنا معلقة كمون ومعلقة كزبرة ناشفة. بهارات الكزبرة مش بتكون بهارات كتيرة وما فيهاش افتكاسات، هي بهارات بسيطة خالص عشان تطلع معانا الطعم المظبوط. انا هنا بقلب البهارات مع الفول بتاعنا وباقي المكونات. حد هنا هيقول لي طب يا ميادة انت نسيتي الملح، اقول لك لا، كملي معايا الخطوات وهتعرفي امتى احط الملح في الميعاد المظبوط. انا معايا هنا حوالي حزمة من الكرات المصري، الكرات المصري اللي هو بيبقى من غير راس او راسه بتكون صغيرة. واقلب هنا المكونات كلها مع بعض. وهنا الكرات مش لازم يكون متقطع صغير، لان انا في الاخر بضرب كل ده مع بعض واقلب كده ونكمل باقي المكونات مع بعض. وازاي نطلعها بلون جميل قوي من غير ما نحط اي نعناع ولا ملوخيه ولا اي افتكاسات من دي. الطعم الاصلي بيكون يا جماعه جاي من الفول. ومعايا هنا حوالي نص حزمه من الكزبره والبقدونس، انا كنت مفرزاهم معاكم في فيديو سابق من قبل. شوفوا بقى فاتت التفريزات يا جماعه بتسهل علينا بجد حاجات كتيره قوي. في ثانيه كده كنت جبت الخضره وقمت حطها على طول على البصاره من غير ولا غسلت ولا قطعت ولا تعبت نفسي. هقلب بقى المكونات دي مع بعض. شفتوا هنا الاضافه المميزه للبصاره ان احنا حطينا الخضره بعد ما الفول استوى، هنا هتخلي باذن الله طعم البصاره جميل وفي نفس الوقت هتحافظ على اللون الاخضر بتاعها. انما لو كنا حطينا الخضره في الاول كانتش هتديني اللون الحلو ده. شوفوا انا هنا ضفت الملح برضو بعد ما الفول استوى، وضفت الخضرة هنا لان الملح لما بضيفه في الاخر مش بيخلي البصارة معايا تغمق بعدين، انما لو كنت ضفت الملح في الاول هيغمق لي البصارة بعد ما تستوى وتبرد. وعلى طول على طول كده بالهاند بلندر اطحنها. لو انت ما عندكيش هاند بلندر حبة بحبة كده في الخلاط، وبتزودي معلقتين مية مع كل حبة بتحطيهم. واهم حاجة تنزلي كل البصارة اللي على سكينة الخلاط عشان ما تتقلش منك في الضرب. انا عارفة انكم كلكم شاطرين، بس حبيت انوه انك لو هتعمليها في الخلاط لازم تستني عليها شوية لما تبرد. وهنا ده بالنسبة لي القوام المظبوط بيكون كريمي كده. هنا بنزل على طول بالطش او التقلية بتاعة البصارة بتاعتنا زي ما تحبوا تقولوها. في ناس بتحب تعملها بالبصل المحمر وفي ناس بتحب تعملها بالثوم، انا بالنسبة لي بحبها بالثوم. وننزل بقى بالإضافة المميزة جدا اللي كنت بشوفها في المطاعم بيعملوها، وهي بنحط معلقتين 3 كده من السمسم كبار. انا عندي هنا سمسم ابيض حطيته، لكن انت لو عندك سمسم محمص عادي برضه حطيه. ونقلب التومة كده مع السمسم لحد ما يبدأ ياخد اللون الذهبي بتاعنا الحلو، ويبقى كده دي الطشة بتاعتنا او التقلية اللي بنحطها على وش البصارة. جربوها يا جماعة بالإضافة دي طعمها حلو جدا. دي طريقة مامتي وانا بحبها من ايديها كده، بتبقى طعمها حلو زي العسل. ومن الفيديو ده ببعت لها سلامي. ربنا يخليكي ليا يا ماما وما تحرمش منك. وعلى طول بقى هات الاطباق بتاعتك وغرفي البصاره كده لكل واحد الطبق بتاعه والعيش وبألف هنا.